السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس. انا الحمد لله يا ربي بخير الحمد لله. جيتكم بروتين بزاف شباب، روتين حقيقي عفوي بلا زوخ بلا والو. كيما راكم تشوفوا معنا هنا كوزينه كتخصها شوية بنتوره، بتلناها نقيناها شغل حاجة تاع بوخفيف، parce que راكم عارفين راني غير كاريه وهذه هي الدار كراء. راكم تشوفوا هنا الماعين وكاع، parce que كنت عند خويا ومن بعد دهمت عند اختي ومن بعد رحت شفت خالتي وجيت لداري، نقيت صوالحي نقيت داري. ونقول لكم خواتاتي ما كاش كيما دارك، يكذب عليك يقول لك هي c'est vrai كي كنا صغار كنا نقولوا دار والدينا هي خير، بصح من بعد كي تتزوجي وكاع تعرفي تما تولي تفهمي باللي هيا. قلت لكم خواتاتي ما كاش كيما دارك اختي، ما كاش كيما قعدتك، ما كاش كيما تكوني انتي وراجلك، تكوني انتي وبنيتك اختي. هي c'est vrai داركم مليحة وخوكم مليح واختك مليحة وكاع، بصح شوالا ما نكذبوش على رواحنا، ما غاديش كيما نقولوا يدوموا لك. alors يا مدام تهلي في روحك، تهلي في صحتك، تهلي في دارك، تهلي في وليداتك، تهلي في راجلك. الصح هو راجلك ايه ودي، والله لو كان كاع شي يكون l'essentiel نحمي لك كتافك كيما نقولوا حنايا، l'essentiel عندك هكا على ما تتكلي وكاع، parce que دروك الوقت اللي رانا فيه ما نكذبوش على رواحنا، كيما قالك مصاري في كرشك وما يتفاهموش، وراكم عارفين دروك الخواتات ماهمش كيما بكري، الخوت ماهمش كيما بكري. لا غالب كيما قالك كل واحد وقلبه كي داير، كل وحده ونيتها كي دايرة، كل وحده ومفهوم تاعها كي داير. كاين اللي هكا، كاين غير خواتات ما يتفاهموش، كاين وحده تكره وحده، كاينه لا بغا كي زعما نعيا ما نهضر لكم، راني نقول لكم هكا باش تتهلاو في دياركم وتشدوا في دياركم وتشدوا في رجالاتكم، parce que هذا هو الصح وهذا ما يدوم لك، يدوم لك غير دارك ويدوم لك غير راجلك. هذه هي اختي، هذه نصيحة كما قال لك من ذهب. هذه هي هنا يا خواتاتي. بغيت هكا نهضر معكم شوية، نحكي معكم شوية، وفي نفس الوقت نحط لكم فيديو. وهنا تعرف ال ménage كبير والبرد بزاف، والله ما قديت نصور لكم parce que على بالكم عييت، نقيت شوية وخليت شوية parce que ما نجمتش، البرد مع راكم عارفين بنتوره في الارض، نقلعتها كاع ونقيت غسلت الماعين تما راكم عارفين. انا ما كذبش عليكم، انا وعدت نفسي، انا كنت نفورسي على روحي، بصح من بعد كي مرضت وكاع وكما قال لك الواحد شاف الموت بين عينيه. déjà راني حكيت لكم على هذيك accident تاع البارح، الحمد لله يا ربي تامنوا خواتاتي، اقسم بالله مازال راه فيا ال choc، مازال راني مخلوعه. يا شوفوا الشيرات، عمري في حياتي ولا عشت accident ولا عشت كما قال لك حاجة كما هاك، بصح الحمد لله يا ربي ما صرالنا والو، ما صرالي والو، بصح شوالا مازال شوية هكا choc، خوف، احساس شوية صعيب تما، مشي غير بين نهار ويومي باش يروح لي مع الايام ان شاء الله كما قال لك بشوية بشوية، بصح الحمد لله تما راني شوية عيانه نفسيا، شوية عيانه جسديا، راني حبه حبه. وتاني وعدت نفسي ما نزيدش نفورسي على روحي، نقضي شوية، نقضي على حسب ما نجمت، نجمت نقي، ما نجمتش ما نقيش، l'essentiel ما نقعدش في الوسخ، و l'essentiel ما نخليش الحياة تراكم عليا، نقي على حسب ما نجم. من نشوف روحي c'est bon راني عيانه نحط كلشي ونحبس كلشي. هذه هي خواتاتي وهذا هو. وهنا دروك قلت علاش ما نفتحش فيديو نهضر مع خواتاتي، هكا نتوحشكم بزاف والله ما راني نقعد زعما، سمحوا لي زعما الوقت راه قصير، وتاني راكم تشوفوا النهار ما راه فيه والو، وواحد ما راش يلها ما راش يقعد. الحمد لله يا ربي، نحمدوه ونشكروه، ودائما نحمدو ربي، نحمدو ربي على الخير، على النعمة، على خاطر تكوني مليحة وخاطر ما تكونيش مليحة. المهم اختي حمدي ربي. والله يا خواتاتي ريحت مع راسي، مع البارح الشي اللي عشته واللي قلته لكم. ما نكذبش عليكم، انا انسانه قنوعه، انسانه تاع متدينه، نعرف الدين وكاع، بصح شوالا زدت عرفت حاجة بلي ماشي زدت عرفت، زدت تاكدت بلي الدنيا والو، الدنيا zéro، هاك الدنيا هاك. الواحد يدير الخير قد ما ينجم، ماشي obligé دراهم، طيبي حاجة صدقي منها، عندك القش شباب ماشي تصدقي القش القديم ولا مقطع ولا اللي ما تحقيش. لا، انا تاني كنت حاسبه هكا ملي كنت صغيرة، بصح مع الوقت تعلمت تصدقي الحاجة اللي عزيزه عليك، الحاجة اللي شابه، الحاجة اللي تبغيها، هذيك صدقيها. وثاني لا عندك دريهمات معليش صدقي منهم، ما تقعديش غير دير تلمي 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 وديري côté، ومن بعد الشر ما تفرحيش كاع بيهم ولا تمرضي. قلعي غير 100 ولا 50 صدقيها. ما عندكش دراهم كيما نقولوا حنا صدقي من قشك العزيز عليك اللي تبغيه. طيبتي حاجة راهي في قلبك وحاجه شابه صدقي منها، درتي مطلوعه مدي مطلوعه، درتي بغرير مدي بغرير. l'essentiel خواتاتي صدقي بكلمه حلوة حلوة كيما نقولوا حنايا، ابتسامة في وجه اخيك لك صدقه، كلمة طيبة صدقه. بالهضره وصدقي، يا لو كان كيما قال لك غير بكلمه شابه. الدنيا zéro، الدنيا والو، ما تحسدوش ما تغيروش. كيما قال لك معليش الا عجبتكم حاجة عنده، قال لك عنده ما تحسدش، قولوا ما شاء الله، قولوا تبارك الرحمن، قولوا الله يبارك. toujours هذا الكلام تاع هذا الاخر قولوه الا شفتوا حاجة تعجب، قال ما شاء الله، حاجة عند وحده الله يبارك، وحده راها هانيه الله يبارك ربي يهنيها. اللي تخلوا قلبكم نظيف، خلوا قلبكم نقي، عرفوا كيفاش تهضروا. ادعوا شوفوا كيما تبغوا نفوسكم بغوا لبعضكم. قال لك كما تحب لنفسك حب لاخيك، باش ربي يرزقك وربي يعطيك وربي يفرج عليك. والله حتى واحد ما راه هاني في هذه الدنيا، يكذب عليكم ويقول لكم منا في المواقع تامنوهم، والله ما كان اللي راه هاني. كاين اللي عنده السكنة وعنده ولده مريض، كاين اللي ما عندهاش الدريه وعندها السكنة، كاين اللي عندها l'auto وما عندهاش كيما هنا. كل واحد شي عنده، كل واحد شرا عنده، كل واحد شي ربي. شوفوا كل واحد ربي عاطيه حاجة قال على حاجة، parce que علاه ماشي ما يبغيهش، لا ربي سبحانه يبغينا كاع، بصح يقول لك ابتلاء، ربي يبتليك، يبتليك في كل شيء. كي وربي يعطي حاجة يقول حاجة، ما نعرفوش كيما ما نعرفوش خير من ربي. بصح شاونا كيما قالت نحمدو ربي، نشكروه، نقتنعوا بالشي اللي عندنا، نحمدو ربي بالشي اللي كاين. انا كاريه ما عنديش السكنة، بصح عندي بنتي، عندي راجلي، الحمد لله يا ربي، ما عنديش ماشي بخير عليا وماشي ما عنديش كاع. كيما قال لك ما عندناش وما خصناش، الحمد لله. نشم غير هاد اللي نشم غير يديا هادو نشم غير هادو نشبع، الحمد لله يا ربي. شنقول خواتاتي، فرجه ممتعة وتهلاو في رواحكم، وربي يهنيكم وربي يعطيكم على حسب قلوبكم، على حسب نيتكم. وان شاء الله كل واحد اللي راه متمني حاجة ربي يعطيها له ان شاء الله يا ربي. يقولوا كاع امين. ان شاء الله اللي مرض ربي يشافيه، واللي مغبون ربي يفرج عليه، واللي ما عندهاش الذرية ربي يرزقه ويعطيه ان شاء الله يا ربي. ما تنسوش خواتاتي، حيه راها كاع ميته، ما راكمش كاع ناشطين. الله يحفظكم. التعاليق، اللايكات، ايش كما قالك ال partage، اشتراك في القناة، تفعيل الجرس، فضلا وليس امرا. الله يحفظكم، نحبكم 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 بزاف بزاف، وتهلوا لي في رواحكم. bye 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 bye، تهلوا في رواحكم، مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه. شكرا، السلام عليكم.